ومحمد رفع الجهالة بالهدى وأباد حكم الجاهلية واصطفى. فالنور يسطع في الحياة مبددا سجف الدجى وضياء أحمد ما اختفى. ومحمد نادى وأجهش بالبكاء يدعو لأمته السلامة واحتفى. ومحمد جعل السلام شريعة للدين دل وقد دعا ما آخفى. صلى عليه الله في ملكوته ما حل قلب مطمئن واكتفى. بسم الله. من مصر إلى غزة، ربنا يفرجها عليكم ونحبكم. تحيات للشعب المصري، تحيات للشعب المصري وتحيات للسيسي، الله يسعد دينكم. عدس اليوم، عدس يا حبايب، عدس.